السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم من جديد في القناة المتنوعة ديالي. اليوم ان شاء الله بغيت نبارطاجي معكم دي برودوي ديال لو سيت اي هيرب اللي جربت واللي عجبوني بزاف، اي اوسي دي برودوي اللي بغيت نهضر لكم عليهم باش تكون عندكم فكرة. اللي ما كيعرفش لو سيت اي هيرب سي ان سيت امريكان اللي كيبيع دي برودوي اورغانيك 100% ناتوريل، دي برودوي كوسميتيك ولا دي كومبليمون اليمونتير. المهم لو بلوز امبورطون سي كو اثمنه جد مناسبه. غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف الا احتاجيتوه. دونك اول برودوي بغيت نبريزونطي لكم هو هاد فايت اللي ديجا هضرت عليه في لا فيديو اللي فايته ديال كومون بيسي لي فري اللي قلت لكم بغات اختي. فهاد ديال هاد لا مارك هادي بالمرز. دونك يعني ديال الكوكو كيف ما كتشوفوا. هاد البرودوي خالي من السلفات البارابين، ما فيش الزيوت المعدنيه، ما فيش الجلوتين، اي اوسي سون كولورون. هذا يعني الناس اللي عندهم شعرهم ناشف شويه او لا ناشف، يعني راه كيرطب وغني بالفيتامين او والويل دو كوكو. فريمون كيرطب الشعر، واللي عندهم اوسي شعرهم مصبوغ. البنات هذا سولت على لو شامبوان لقيته ب 100 درهم هنايا، وفي لو سيت اي هيرب كيدير 70 درهم. وهاد لو كونديسيونير هاد ابري شامبوان سولت عليه اوسي، قالوا لي 80 درهم. الوغ سور لو سيت خديته ب 54 درهم بالضبط. فوالا دونك انا غادي تجربوا ما سير، وابري غادي ندير لكم ان شاء الله اون فيديو باش نقول لكم الغوتور ديالها ونبارطاجي معكم اوسي. ابري بغيت نوري لكم هاد لي باتش ديال الجولد اللي فيهم الذهب وفيهم الكولاجين. كيف ما كتعرفوا الكولاجين مزيانه بزاف الوجه لي شوفو، كتنقص لي غيد، سورتو هذه فيها الذهب معها واحد لو تروك هكذا صغيور ديالها. لقيت لي ديجا حليتها غير بور فوار. فوالا فيها ان ليكيد بحال هكذا، اون يوتيليزون سا كتهزوها هكذايا. وقريت عليها تقدروا با سولمون تحت العين، تقدروا تيوتيليزيوها في اي بلاصه ديال لو كور، في الدوره ديال الفم اولا هكذايا حدا النيف ولا هذا. اي اوسي قريت عليها انكم تقدروا ميم تذوبوها في شويه ديال الماء ودهنوها لو كور كامل، كتخلي واحد لا بريونس زوينه بزاف. تذوبوها في الماء سخون وتخليوها حتى تبرد ودهنوها لو كور كامل. انا الصراحه خديت هذا البرودوي على قبل لي سيرن، كنسهر بزاف الصراحه وبغيت نجربو. دونك غادي نجربو اي جو فو فير ان روتور. هاد لو جيل نيتوايون ديال لا مارك بيوري. نورمالمون il est 100% naturel, c'est à base de charbon. فيه تقريبا 200 مليلتر. سولت عليه هنا ديجا هنايا في كازا، لقيتو كيدير تقريبا 120 درهم. اي سور لو سيت لقيتو ب 73 درهم. هو باش خديت البنات اللي عندهم لا بو غراس راه الي ايديال بور لا بو غراس، تقدروا تغسلوا به طول لي جور. فيه شويه ديال فليو. غادي تلاحظوا انه سابيك ان بو مي يا با دو سوسي، سا فدي غير راه عادي. هذيك هكذا الريحه ديالو دايره. وخلاص هذا الغني عن التعريف. صراحه دائما اي كوموند لحد الساعه كندوزها في اي هيرب ضروري ما ناخذ هذا لوبو هذا 300 مليلتر 92% ديال الالو فيرا. كينفعني بزاف، كندير به بزاف ديال الوصفات طبيعيه. ابري لا بغيتو نبارطاجي معكم دي ماسك بور لو فيزاج لي شوفو انسي دو سويت لو كور اوسي. وهاد اكور البنات هاد الفاسيال سكراب اللي خديت لا ديرنيير فوا جربته وعجبني بزاف. والصراحه il est parfait, c'est pour tout type de peau. 100% vegan, sans parabènes. Voilà, sans parabènes. ما فيش زيوت المعدنيه، مقاد من النعناع والطحالب يعني لي زالغ والارجيل، وفيه حتى الحامض. صراحه زوين. انا غنوريكم هذاك اللي استعملت ديجا باش تشوفوا التكستور ديالته كيفاش دايره. انا راه ساليته فوالا هانتوما لا شفتوا هكذا. فيه واحد الريحه زوينه وفيه ريحه فليو. فريمون كيعطي واحد لا بريونس، واحد ليكلا غزال بزاف.
هانتوما دير بحال هكذا كنبقاو نقوميو به تقريبا واحد 5 ديال الدقائق بحال هكذاك، ومن بعد كنغسلو مزيان. ما عادي، ماشي بالضروري يكون سخون ولا شي حاجه. عرفتوا البنات الا جربتوا هذا غادي تحماقوا عليه، فريمون زوين. هاد لا كريم ا باز دو كولاجين كيف ما كتشوفوا، خديت هاد لو بوست صغير اللي فيه 57 غرام. وريتو لكم لا ديرنيير فوا في لا فيديو ديالي. نورمالمون لو بري ديالو هنا في المغرب كيدير 100 درهم، اي سور لو سيت خديتو ب 49 درهم. فيه الريحه ديال البوار، فريمون فيه ريحه زوينه وسايدغات سوبر بيان. ما تنساوش راه يعني كينقص لي غيد. كيف ما كتعرفوا الكولاجين بروتيين اللي كاينه ديجا في لو كور، و ا بارتير دو لاج دو 26 كتبدا كتنقص عند لا فام. دونك دوكو نعاونوا شي شويه. دونك هكذا سو فورم دو كريم، سو فورم اوسي دو هاد لي ساشي بودر كومبليمون اليمونتير ولا اوتر. باغ اكزومبل هاد نوسيل هادي هي تقريبا لي ميم كومبوزون كو هادي، سوف كو هادي سو فورم دو كريم، وهادي كان هكذا بودر كيف ما كتشوفوا. فيها تقريبا 20 غرام. كان هادي جربتها لا ديرنيير فوا، مذاقها زوين بزاف. تقدروا يعني تقدروا تخلطوها مع دي سموتي او لا كافي ولا كابوتشينو ولا شي حاجه. راها زوينه بزاف بور لو كور، و ça aide beaucoup surtout contre les rides ou contre la vieillesse ou ainsi de suite. Voilà. و هاد لا كريم ديال لو كور يعني pour tout type de peau à base de miel et de huile de coco. الريحه ديالها غزاله بزاف، و سورتو سايدغات سوبر بيان. غنوريكم هكذا ثقيله زعما ماشي خفيفه، و سورتو كتعطي واحد لا بريونس. ما عرفتش واش غادي تبان لكم ولا لا، واحد لا بريونس فريمون غزاله. ما عرفتش واش كيبان مزيان ولا لا. المهم فوالا. وكيف ما عارفين ليوتيليزاسيون ديال هاد لي كريم هادو سورتو هاد لو بو الي با مال جولي. دونك كنحتاجهم هكذايا ابري الحمام ولا من بعد ما كنغسل الماعن ولا شي حاجه هكذايا. سا يدغات سوبر بيان. وهاد لو بتي بو تقريبا فيه 11 غرام ديال كوكو كير. الا كانت كتبان لكم مزيان لا مارك، هانتوما شوفوا صغيور يدي كتزلق بلا كريم. الوغ بحال البور كيف ما كتشوفوا هكذايا. فيها فليو مزيانه بزاف للرجيلات. هكذا لو سوار دهنوها مزيان بعد ما غسلتوا الرجلين، دهنوها وديروا تقشرات. راه ما غاديش يتخيل لكم ليدغاتاسيون كيفاش غتلقاو الرجيلات ديالكم في الصباح. الي جوست مانيفيك الصراحه. هذا عجبني بزاف. و اوسي كنستعملوا حتى هكذا لي كود و الركبه هكذايا البلاصه اللي ناشفه بزاف، راه سايدغات سوبر بيان. سينون بارابور لهاد لي بوم ا ليفر، الصراحه سي جاتني اون تري بون افير، ما نكذبش عليكم، باسكو خديتو برودوي ديال تيست. كيف ما عارفين في لو سيت اي هيرب نورمالمون كيدير 78 درهم، و فيو كو كناخذ ان برودوي بار كوموند خديتو ب 19 درهم. ابليكيت عليه لا ريدكسيون وخديتو ب 19 درهم فقط. فيه 8 ديال لي زاروم. هانتوما كيف ما كتشوفوا اللي اورغانيك، وانا كنستعملهم كيف ما قلت لكم بزاف تحت لي روج ا ليفر، لان باش هكذا ما يتقشروش انسي دو سويت، سورتو لي روج ا ليفر مات. ainsi que هاد كارمكس باغاي كو هادو سي لا ميم شوز. انا الصراحه زدتو غير باش نقص ليا لي فري د ليفريزون، وكان ايتيليزيهم بزاف. هو ونوسيل هادي وهاد لي ماسك هادو حتى هما كينقصوا لي فري د ليفريزون. وهاد اون بارلون دو سا، الوغ هاد لي ماسك جربتهم ديجا زوينين، فريمون زوينين، سورتو ابري الحمام سايدغات سوبر بيان اي سي با شير. واخر برودوي بغيت نبارطاجي معكم هاد الفيطه هادي. كنستعملها الصراحه، كانت عندي ماشي ديال هاد لا مارك، ماشي من لو سيت اي هيرب، كانت عندي ديجا بحال هكذايا، كنت كنديماكي بها باسكو دي فوا كتكون لا كاليتي ديال القطن ما كتعجبنيش اولا شي مره كيتقادا وكننساه ولا شي حاجه. ففاش كان ايتيليزي هادي الي بارفيت. انا نوريكم كيفاش دايره. هانتوما رطيبه زوينه كيوت جيم بيان. فوالا كندير فيها غير كان هكذايا مثلا ويلد كوكو ولا اي حاجه ولا الماء كاريمون، غير الماء، وكان نمسح بها. فوالا
وخلاص هادو راهم حتى هما غاليين على التعريف. راه فايت لي ديجا وريتهم لكم في لا بروميير كوموند اللي خديت. الصراحه هذا جربته، هذا مازال مي الريحه ديالو الي مانيفيك، فيه الريحه ديال لي بيبي ديال الطالك ديال لي بيبي. وهذا راني جربته ديجا سوف كو خديت ها هو خديت كان نورمالمون كنت جربت لو بتي، ودابا خديت هذا كبر. الا شفتوا لقيتو شويه لا ديفيرونس. فوالا سورتو هاد حتى هاد لي دو مع هاد المنتجات هادو راهم تينقصوا لي فري د ليفريزون. فوالا هذه هي لا كوموند اللي دوزت الاخرى في لو سيت اي هيرب. خلصت تقريبا 19 درهم في لي فري د ليفريزون. فاللي بغات تعرف معلومات اكثر كيفاش تبيسي لي فري د ليفريزون غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو ديالي باش نعطيكم فكره. فكنتمنى هذا الفيديو تعجبكم، ما تنساوش ديروا لها لايك، تابوناو لاباج ديالي اللي اول مره كتزور القناه. ميرسي بوكو بور لو طون، وكنقول لكم نهار مبروك والى فيديو قادم ان شاء الله.